Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Donc aujourd'hui on va entamer tout ensemble notre deuxième partie à la vidéo اللي هي l'examen clinique en parodontologie. La dernière fois وين حبسنا في البالباسيون قلت لكم ريفيزيو بيان واش هما لي زار غانغليونير اللي راح ديروا البالباسيون ويكومون تاني تريفيزيو لي بروي ارتيكولير لو ديفينيسيون تاعهم وكيفاش ديروا البالباسيون تاع لا تيام. وثالث حاجه تعرفوا الانسيرسيون تاع لي ميسكل ماستيكاتور و لي بالباسيون تاعهم كيفاش تكون باسكو سيغتان بروفي ريزيدون يركزوا على هاد لو بون يبوزيو دي كيستيون. نروحو دركا ديريكتومون ليكزامان اون دو بوكال ونبداو بالاكزامان تاع لو دونت. عندنا l'indice de contrôle de plaque. Pour l'indice de contrôle de plaque عندنا l'indice de Ollery et l'indice de Sins Elo. Ollery ماناش راح نخدمو في السيرفيس باسكو ماناش لو برودوي باش نكولوريو لي فاس دي دون، ولكن راح نستعملو l'indice de Sins Elo. هاد l'indice تاع Sins Elo مقابلكم مباشرة مستطيل مقسم إلى 6 مربعات. هاد المستطيل المقسم إلى 6 مربعات عندكم 3 الفوقانيين تابعين لو ماكسيلار سوبيريور والثلاثه التحتانيين تابعين لا مانديبول. فوالا عندكم لاركاد دونتير تقسموه لثلاثه من الفوق وثلاثه من التحت. كيفاش يكون التقسيم هذايا؟ درك نعطيكم اكتبوا معايا في ورقه ستيلو. عندكم لو سيكتور نيميرو 1 هو من troisième molaire supérieur حتى la première PM، يعني du côté droite. Donc يعني من la dent numéro 18 حتى la dent numéro 14. Le deuxième secteur يعني ثاني مربع من الفوق هما les dents من كانين كانين، c'est-à-dire من la dent numéro 13 حتى وين ل 23. وما وراء الكانين من هي في السيكتور نيميرو 3 اللي هو من لا دون نيميرو 24 حتى لا دون نيميرو 28. نروحو دركا لو سيكتور نيميرو 4 هو من لا دون 38 حتى لا دون 34 و 5 سي من كانين كانين c'est-à-dire de 33 حتى 43. ولو سيكتور نيميرو 6 هو من 44 يعني من بروميير بي ام حتى وين 48. فوالا هاتو ما نكتبوه. نروحو دركا كيفاش نكتبو هاد لانديس في نوتر هذا المستطيل بالمربعات هذا. نروحو مثلا نبداو بالسيكتور اللي قلنا من 18 حتى ل 14، يعني من دونت ساجيس سوبيريور دو كوتي دروات حتى وين 14 اللي هي لا بروميير بي ام. نشوف انا اسكو كاينه اللي تما كاين حتى بلاك ودرت قست بلاصون خرجت لاصون نضيفها معناتها با دو بلاك، معناتها نكتب الزيرو. يعني في المربع الاول واش نكتب صفر. اما اذا حط جيت نخزر بعيني بالعين المجرده ما كاين والو بصح كي درت بلاصونت خرج لي هذاك الماكله البيضاء هذيك في لاصونت، معناتها راني في لو ستاد 1. سي باغ اكزومبل ايكارتيت لا جو وقاعده نشوف ستاد بلوتو نشوف واش اسكو كاينه الاخرى في الكاري بلاك. اذا كاينه بلاك وبان لي بلي كاين تارتر وبان لي بلي كاينه اكيوميلاسيون تاع لي ديبري alimentaires et tout visible et sans coloration, c'est-à-dire que je suis dans le stade numéro 2. يعني نكتب رقم 2، يعني نهضر على توتاليتي، يعني كشغل توت لي دون à peu près. فوالا يعني من المولير حتى البي ام، من الدي دي اس حتى البي ام. اذا شفتي دي بو امبورطون تو كالكير وترسم مغطيه بهذاك الكالكير جو مي ديريكتومون نيميرو 3. فوالا كيما هكا مع كل سيكتور. وشنو هو ملاحظه فقط، اذا باغ اكزومبل كتبتي رقم واحد مثلا في سيكتور واحد، في السيكتور اللي بعده متجيش تكتب رقم 3 ولا تكتب 0 بعد تكتب 3 وما ما يكونش ديكالاج بيناتهم. يعني اذا كتبت واحد هنا وشفت الاخر بوغ عليه على الاقل نزيد بدرجه باسكو شغل بس با لوجيك. فهمتوا؟ مثلا اذا نقدرش نكتب مثلا 0 في لو سيكتور 1 ومن بعد في السيكتور 2 نروح نكتب نيمي 3 نو وما نكتب 0 في الكاز الاولى نكتب وراها 1. فهمتوا؟ فوالا
هذا لو ريمارك عطاتها لنا بروف العام اللي فات كي كنا نبريزونطيو كيما انا هاكو فوالا. من بعد واش نروح نديرو؟ هاني عمرتهم. واش نروح ندير؟ عمرتهم على حساب لانديس دو بلاك. واش نروح ندير في هاد لوكا؟ نجمع كيما انا هنا في ليكزامبل اللي راح نمدهم لكم. خرج لي 9/6. 9 هو مجموع يعني الارقام اللي كتبتها في هذا المستطيل. قسمتها على 6 اللي هو عدد المربعات يعني عدد الخانات. خرجت لي 1.5. اذا لانديس دو تاعي انايا دو سينس ايلو يساوي 1.5. تقول لك البروف وش يعني 1.5؟ فوالا هاو يساوي 1.5. اي بصح المعنى تاع 1.5 يعني هنايا كي تقدر تقول قاعدين نحسبوا في لا موين تاع لانديس دو سينس ايلو في في لابوش. هذا هو شغل نحسبوه في ابوبري قداش يعني يقدر يكون هذا الانديس تاع لابوش كامله. رحنا قسمنا الفم الى 6 اجزاء كل واحد درنا له تاعو بالتقريب ومن بعد هكا يعني كي يخرج لي انايا 1.5. فوالا واش نقولها انا يعني 1.5 الى ماذا تقرب الى 2 بالتقريب هي 2. دونك يعني ماذا يعني الرقم هذا اللي تحصلت عليه؟ يعني باللي في لابوش كامله تاعي عندي تقريبا une plaque visible sans coloration dans les sillons sur la dent et au niveau de la gencive marginale. يعني وش يعني دوزيام رقم 2 من انديس دو سينس ايلو. نفرضوا جاني انايا 0.5 يعني درت الحساب خرجني لانديس دو يساوي 0.5. ماذا يعني؟ يعني بالتقريب هو 1. بالتقريب هو 1 معناتها يعني راح يرمز لنا لا بريزونس دامانس فيلم لو لون دو كولي. فيلم ديكولي على سونت يعني ديكولي على سونت يعني هذا اون جينيرال. فهمتوا؟ هذه هي الفائده. هذا على واش يرمز لانديس دولو يسنس كيما هكا تحسبوه وكيفاه وهذا واش يعني. دونك كي نحسبوا هاك حسبتي فوالا حسبتي درتي مثلا لا فالور تاعك وقسمتي على 6 ومن بعد هاي خرجت لك 1.5. لواش ترمز؟ فوالا على ترمز نقربها بالتقريب هي بالتقريب 2. نروح نشوف شكون هو ستاد نيميرو 3 ونهضروا. اذا جاتني مثلا 2.01 تاني كي نديرو بالتقريب راح تبقى 2. القيمة التقريبية مثلا جاتني 2.9 يعني كي نشوفوا التقريب تاعو اللي هو 3 معناتها عندي دي ديبو امبورطون وهكذا. نورمالمون هاد لا بارتي اي كلير. كيما هكا مع لي زانديس الاخرين يعني راح تخدموا بنفس الحكايه يعني جوست كي تفهموا هذه الاخرين راح يجيوكم تو تافي نورمال ساهلين خلاص. يعني قال تابليكي كل سيكتور وحده تكتب كل سيكتور وش بالتقريب الانديس الفلاني ومن بعد نجمعهم كامل اللي فيه 6 مربعات نقسمهم على 6 ومن بعد يخرج لي الرقم. والرقم هذاك نزيد نعاود نقربه للانديس هذاك ونشوف وش يعني في لاكافيتي كامله يعني شغل في لابوش تاعنا كامل حاصل الحاصل تاعنا ها وش كاين. نورمالمون هاد البارتي كليرينات بعد ما نزيدوش نشرحوها في لي بارتي سويفونت. نروحو دركا الانديس تاعنا تاع سي او تعرفوه كامل. هذا هو اسهل انديس. عندك سي والا والاو. سي سو سون لي دون كاري. الا سي لي دون ابسنت. او سو سون لي دون اوبتوري. فوالا تروح تشوف تكتب اسكو كاين لي دون تحسب. وديما كيما ولاتكم في الانديس دو سي او تاع لو سي سقسيو لي باسيون تاعكم اسكو عندهم لي دون ساجيس كانوا عندهم ما كانوش ظهروا ما ظهروش. يعني مش اي نقولوا ديما احنا نقولوا توجور فينا غلطان نقولوا لانديس دو سي او سي المجموع تاع لي دون هذيك كاري اوبتوري اي ابسونت على 32. انا باسكو البروف ملحتني ليها النقطه هذه. كاين ناس ما تنبتلهمش درس الاقل باغ اكزومبل تولي على 28 مثلا واحد يمتلو زوز برك تولي على 30 اي كوم سا. يعني دون سكالا تسقسيو الباسيون تاعكم اسكو عنده درس العقل ولا ما عندوش. نروحو دركا l'autre page c'est l'environnement buccal.
في l'environnement buccal نهزو الميغوار تاعنا نديرو l'examen نشوفو نبريسيزيو l'examen des muqueuses, les lèvres, les joues, palais, plancher et la langue. يعني tout ce qui est muqueuse on va l'examiner. Donc واش تقولوا لهنايا سواء كيما مثلا في لو كا تاعي انايا قلنا باللي ما كاين والو rien à signaler في niveau des lèvres, palais, plancher, la langue c'est rien à signaler. مي في لي جو لقيت بلي كاينه لا ليني دو مورسور معناتها هذاك الخط كيعطك على خدودو كاين لا لين رائحه الفم اسكو كاينه